السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو جبت لكم وصفه صيفيه رائعه زوينه. عندنا الدنجان معمر في الفران وقطيبات ديال الكفته بطريقه رائعه بطريقه زوينه غتعجبكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا محمرين ولذاذ، والروز سلطه ديال الروز مع الخضر حتى هي طريقه جديده. نبداو على بركه الله. هنا خديت عندي واحد جوج ثلاثه اربعه الحبات ديال الدنجان، قسمتهم على جوج ودهنتهم من تحت، دهنت اللاطه بالزيت عاديه غير شويه، وخديت الدنجال ديالي فلحته كيف ما كتشوفوا، غير درت فيه هكاك علامه ديال زائد، وقاديتهم هكا في اللاطه اللي غتدخل الفران. دهنتهم من الفوق بالزيت، شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نرش هنايا واحد شويه ديال القبيصه ديال الملح غير باش كيجي لينا منسم، وغندخلوا الفران حتى غادي تشوى مزيان وعاد غنخرجوا. هنا بالنسبه للروز خديت هنا كميه ديال الروز، روز كلاصي الصفر اللي كنديروا ديما في السلطات. وهنا عندي الخضره اللي غنبخرها، بطاطا خيزوج البانه والقرعه، غادي نديروهم يتبخروا في الكسكاس، والروز غادي نردو فوق البوطه. هنا خديت نص كيلو ديال كفته ديال اللحم بلا عطريه، خديتها هنا درتها في الهاشواغ، غنضيف معاه هنا كيف ما كتشوفوا معلقه كبيره ديال قزبر ومعدنوس، وهنا معلقه كبيره ديال لا شابلور. غادي نزيد عاوتاني جوج معالق ديال لا شابلور. لا شابلور هو الخبز المحمص، غادي تاخذوه هنا ما كانش عندكم جاهز، كتحمروه في الفران وكطحنوه بالهاشوار وصافي وكتخدموا به. وضفت عليه هنايا بيضه، كيبقى في الثلاجه كيبقى زوين هذاك لا شابلور. هنا عندي الملحه لبزار يعني حسب الذوق، الا كنتو كتبغيو شويه تجي حاره الكفته ديروا شويه ديال الهريسه. هنا معلقه صغيره ديال التحميره، هنايا راس معلقه ديال الكمون كيضيف واحد النسمه واحد النكهه زوينه، بنه زوينه كيهرس البنه ديال اللحم. وهنايا راس معلقه ديال الخرقوم. كيف ما تشوفوا هنايا انا غادي نسد عليها، غادي نطحنها مزيان غادي باش يتجانس ليا. هي الكفته اصلا مطحونه غير باش يتجانسوا العطريه تدخل والبيضه حتى هي تدخل في الكفته، والربيع يعني كلشي يتخلط ويكون مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا ضربت تقريبا غير جوج ضربات بحال هكاك ولا ثلاثه صافي، تناخذوها بحال هكا كتكون معلكه كيف ما كتشوفوا، يعني شاربه مزيان العطريه وشاربه هذاك البيض ولا شابلو، عرفتي كتجيب منسمه ومنكهه بزاف، كتجي لذيذه. كيف ما كتشوفوا راه دغيا كتجمع، يعني واخا تبان لكم بحال هكا تتلصق في اليدين، ولكن ديروا شويه ديال الماء في ايديكم وتكوروها، ولا بحال هكا راه كتكور هي بوحدها. هنا من بعد ما فورت هذيك الخضيره البطاطا وخيزو والقرعه، وزدت عليهم هنايا واحد الحك ديال مايس. هاد السلطه غنيه بالخضر زوينه ولذيذه. هنايا شويت واحد جوج فلفلات، فلفله ليمونيه وفلفله خضراء، الا كانت حمراء وصفراء حتى هما كيجيو زوينين. صافي وتنخلطها مزيان. هاد السلطه كيف ما قلت لكم غنيه بالخضر والفيتامينات، كتجي زوينه وصيفيه منعشه، يعني نقدروا ناكلوها غير بحال هكا ونزيدوا عليها طون ومايونيز بلا ما نضيفوا حتى الروز بلا ما نضيفوا. هنا غادي ناخذ واحد الكميه ديال الروز غادي نضيفوه على السلطه، وكميه اخر كنت محتاجاه غادي نحتفظ به. هنا كنخلطوهم كاملين كيف ما كتشوفوا. ضفت هنايا علبه وحده ديال الطون، الطون ديال الزيت صفيته من الزيت ديالو ودرت العلبه ديال الطون. الا كان كيعجبكم يعني تقدروا ديروا جوج ديال العلب كيجيو زوينين. هنا كيف ما كتشوفوا فرتته مزيان باش يلاه يتجانس مع الخضر ومع الروز على هذا الشكل. ضفت هنايا شويه ديال الملح، شويه ديال البزار، وهنايا مايونيز. هنا الكميه اللي بغيتو ديال المايونيز، هنا تقريبا انا درت 2 معالق عامرين كبار صافي، وغادي نخلط الكل. الا كنتو كتبغيو مايونيز كتير يعني تضيفوا الكميه اللي بغيتو صافي، وكتخلطوها بحال هكا كتكون جاهزه وزوينه. ضروري خصها تكون بارده باش كتعطي واحد البنه زوينه. هنا كيف ما كتشوفوا ها هو الدنجان من بعد ما خرجته في الفران تقريبا خدا ليا واحد 15 دقيقه صافي، غير كيبدا يلوى بحال هكا صافي كنحيدوه. تنحيد ليه القلب ديالو بمعلقه هكا صغيره، هو راه دغيا غير كتوركوا عليه صافي تيبدا يمشي معاكم تيتحيد في دقه.
هاد القلب هو اللي غادي نخلطو. غنوريكم الحشوه اللي غادي ندير فيه. صراحه كتجي لذيذه بزاف، غير جربوها وغادي يعجبكم بهاد الطريقه. يعني ديما نبدلو، ما نبقاوش ديما غير زعلوك. هنا كيف ما شفتوا راني ضفت الثومات، راه حتى هما تشواو كيوليو بحال هكا، بحال الشكل ديال البوماد، كتكون رطبه بزاف. انا نسيت قبيله ما وريتهمش لكم، انا حمرتهم معاهم، دخلتهم معاهم الفران باش كتجي حتى هو البنه ديال الشواء فيه. كيف ما تشوفوا انا خديت اللب ديال الدنجال كامل، ضفت ليه واحد المعلقه كبيره كانت بقات من الكفته، معلقه كبيره ديال القزبر معدنوس. وهنايا خديت الزيتون خضر بالعظم وطحنته حتى هو، قرطته مزيان. تقدروا تستغنوا على الزيتون، ولكن في الحقيقه كيجي لذيذ، كيجي زوين. صافي هنا ما تكثروش الملح بزاف حيت كيكون الزيتون مالح، واصلا حنايا درنا في الدنجال درنا الملح، درت ملح والابزار والكمون. كنتو بغيتو ديروا الهريسه ضيفوا الهريسه شويه. هنايا الزيت ديال الزيتون، هاي واحد القطيره صغيره، اصلا الدنجال عندنا مزيت، يعني درنا لاطه فيها الزيت ورشيناه هو من الفوق بزيت الزيتون. صافي تناخذ هاد الحشوه ديالي وكنعمر بها في نفس اللاطه، كنعمر بها هادوك الدنجالات. كتجي شكل مغاير وكيجي مذاق وطعم لذيذ وشي حاجه جديده، يعني تقدموها للضيوف ديالكم. انا حيت جوج ما درتهمش بالهريسه وعلى حسب بنياتي، وحيت وعاد ضفت الهريسه الباقي القطع ديال الدنجال. ان شاء الله غتجربوها وغتعجبكم. كيجي بحال هكا كيف ما قلت لكم مغاير وصيفي، بحال هكا كيتكال بحال الشكل ديال الكغاطين، كيجي معمر بحال الشكل ديال الكغاطين، كيجي لذيذ. صافي غادي ناخذ هنايا الموتزاريلا، كاين عندكم فرماج حمر ديروه، انا عندي هنا موتزاريلا درتها من الفوق. وغادي نعاود نشعل الفران غير من الفوق بما تحمر ليا الدنجال، يعني الموتزاريلا دابت. صافي وغادي نحيدو، ما كياخذش الوقت بزاف. هنا خديت الكفته كنت درتها في الثلاجه بما كملت الدنجال. غادي نكوروها هكا كويرات. عندي هنايا هاد القطبان ديال الخشب، هما الصراحه من الاحسن تستعملوا قطبان ديال الخشب، هما اللي كيجيو زوينين. انا غنوريكم الطريقه اللي غادي نديرو، ما نديرهمش في الفران، غادي نقليهم معاكم، كيجيو غزالين بزاف، وحتى في المذاق وحتى في التقديم ديالهم كيجيو زعما روعه صراحه. كنتمنىكم تجربوهم. يعني واي كفته بغيتو، يعني تقدروا ديروا حتى كفته ديال الدجاج، طحنوا الطريفه ديال الصدر ديال الدجاج. بغيتو ديروا كفته ديال بيبي، صدر ديال بيبي حتى هو كطحنوه وكديروا نفس التوابل ونفس المكونات، يعني البيضه ولا شابلور والتوابل كاملين. وكيف ما قلت لكم تقدروا تضيفوا حتى الهريسه تضيفوها. انا خديت واحد الفلفله حمراء وخضراء قطعتهم بحال هكا مربعات صغار، وغادي نبدا ندخل في الفلفله هكا نصايب الكويرات، وكيعطي واحد المنظر زوين ديال الكفته بحال هكا مشويه. هي كتكون مقليه في المقله كيف ما غتشوفوا معايا. كيجي المنظر ديالها والشكل ديالها حتى هو زوين، وحتى في المذاق كتجي زوينه. هنا غادي نستمر، غادي نعمر هادوك القطبان كاملين. نتوما على حساب عدد ديال الافراد ديال العائله، يعني تقدروا تديروا اكثر من 4 ديال الكرات، انا اختاريت نديرهم 4 ديال الكرات حيت حتى المقله عندي صغيره، يعني القطر ديالها صغير ماشي كبيره بزاف باش نعمر القطيب بزاف. هنا من الاحسن نديروا 4 يعني 4 ديال الحبات في القطيب كيجيو زوين. هنا درت شويه ديال الزيت وخليته هنا حتى سخن مزيان ضروري. بحال غادي تبغيو تقليو الفريت، ولكن الزيت تكون قليله. يعني كيف ما شفتوا انا حطيت دابا القطيب ما كيبانش لك راه فوق منه الزيت، يعني غير الزيت قليله، راه جهد واحد 3 المعالق بحال هكا كبار ديال الزيت عاديه. صافي تنحطو هكا القطبان ديالنا في الوسط ديال المقله وتنخليه يتحمر. هاد القطبان ديال الكفته كيتحمروا مزيان، كيجيو بنان بزاف، وما كيجيوش عندهم ما كيجيوش مزيتين، يعني كيجيو ناشفين صراحه، كيجيو ناشفين وكيجيو حتى لذاذ في البنه ديالهم. في التقديم ديالهم كيجيو ناشفين. كيف ما شفتوا هما تحمروا، كنحاول نبقى نقلبهم هكا بشويه حتى غادي يطيبوا.
وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الوجبه الصيفيه ديالي ديال الغداء. عندنا هنا الدنجال معمر على شكل غاطه، سلطه ديال الرز والخضر ومايس، وهنايا القطبان ديال الكفته كيف ما كتشوفوا كيجيو محمرين بزاف. هنا قدمته مع صلصه ديال الكاتشوب. تقدروا تزيدوا حتى لي فريت، تزيدوا يعني تزيدوا بزاف د الحوايج، تزيدوا شلاضه ديال الخوص، ديروا مطيشه حتى هي كيجي الشكل ديالهم زوين. هنا كيف ما كتشوفوا واحد القطيب هذا يلا حيدته من المقله كيجيو بنان زعما ما تشبعوش منهم. وكنتمنى يعجبكم الوصفات كاملين، والى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.